ال date هذيا. الحب، ثماش حاجة أزين من الحب، حاجة تخلي قلبك قريب يخرج من بلاصتو، حاجة تخليك ما عادش حتى تعرف تتكلم. كل واحد عاش قصته بتاع الحب، اللي عاش حاجة محلاها على الآخر، واللي صاحبته قصت معاه خاطر خانته مع اخوه وال meilleur ami نتاعو، وبعديك كلمته قالت له عمري ما حبيتك، و قالت له عمري لا حبيتك. قص يا قص. باش نبدا بال couple وات اللي انا personnellement يعجبوني على الاخر، خاطر ياسر عندهم ثقة في بعضهم، حاجة تلاحظها في تصرفاتهم. في التصويره اللي ريتك في بيتك مع طفله هذيك شكوني؟ هذيك متصورة هما. وشكون اللي حطت لك commentaire وقالت لك نحبك عايش ولدي؟ ما والله ما قالت لك نحبك برشا زاده. علاش تحب فيك برشا؟ شو فما حاجة بيناتكم؟ فما حاجة بيناتكم؟ ما يا سامحني مريح ليك، سامحني والله ما قصدتش، والله تو نفسخها التصويره باهي. فكرت حاجة على الفيسبوك والجيمات، avis personnel bien sûr، ال couple وات اللي يعطيو لبعضهم mots de passe اتهم، وبعد كي تسالهم يقولوا لك ouais bon نحن عندنا ثقة كبيرة على الاخر في بعضنا donc on s'en fout. اما ليه تكذبوا؟ ما عندكمش الثقة في بعضكم، على خاطر الزوز بالسرقة تحلوا فيسبوكات بعضكم، وشفتوا حتى كان طفله ما عندهاش mot de passe نتاعكم تهنيوا، راهي تعرف عليكم كل شيء بالتدقيق. نحب نعرف عليه كل شيء، شكون طفلة تعمل في j'aime ات، شكون هو يعملها في j'aime ات، شكون أكثر واحدة تعمله في des commentaires، وين تسكن، وين تقرا، وعلاش تحبها أكثر مني. bon لقينا اللي فما طفلة ديما تكومونتيلو، عمرها في 40 50 وتسكن في الدار معاه. impossible، عرفت يخون فيا. أنا زدت شفت في la recherche طلعت أمو، donc c'est bon ما فما حتى مشكلة. لا لا قتلوها. إيه راهو أمو ما فما حتى مشكلة راهو. اسمعني مانيش psychopathe ولا مريضة راهو، انا juste نحبك. هي عندك الحق يا ما الازهر لازمني نمشي توا. bye. bon نجم نقولوا غيره ما يسالش، اما زاد فما الغيرة l'excessive نتاع الولاد. bye bye. ايجا لهني، ايجا لهني شوية. فين كنت؟ فين كنت؟ شبيك ما تجاوبش على التليفون، شبيك ما تجاوبش على التليفون، ما تبداش بيه. شفت انا في ال5 دقائق اللي ما جبتيش فيهم انا مشيت خنتك، مش بالعاني معناتها اللي صار مش تبداش تكبر. والله لك ثقة، والله لك ثقة، ما نعرفش عليك وين كنت، سيبني سيبني، مش ثقة مش ثقة. puisque مازلنا في sujet الغيرة، نعرفوا اللي برشا بنات يفدوا من ولاد ما يغيروش، اما ما يفدوش من طفل اللي يغير ياسر ويوصل حتى يتأهلهم قدرهم. صدقوني فما طفلة قالت لي هكا بالضبط. صحيح ديما يضرب فيا، وديما باعث لي زوز وليدي يتبعوا فيا، وديما يطيح لي في قدري، اما je l'aime على الاخر. صح معناها tellement l'amour rend aveugle اللي ساعات الكرامة تمشي تشيت، ساعات برجوليا نلقاو الاولاد متلهين على الاخر اللي توصل الطفلة تلعب بها بلعب. هاي نخرجوا من اليوم. اليوم impossible ما نجمش. غدوه impossible. بعد غدوه impossible، عمري ما نعمل. اختي disponible ماذا؟ يا سانجوبي والله حبيت نخرج معاك على الاخر، اما عندي programme ات على بعض من هوني ل10 سنين اخرين. ما نجمش. بديت نستناك 10 سنين اخرين ماذا، خاطر حسيتك مضروبة فيا، حسيتك عينك معناتها، حسيتك تحبني. يا سانجوبي نخليك انا. bye bye. bye bye، ما تنسيش غدوه devoir، نحبك برشا سانجوبي. هاي تنعاونك تنعاونك. bon سنة ذي exagéré شوية اما لا علينا. حاجة اخرى ما ننساوش زادك الكذب نتاع الاولاد اللي ديما يطيحوا في البنات. قلت عجبتني انت لا؟ باب باب باب، شو عملت لها الطفلة؟ عملت لك هكا؟ طيحت، دخلت بعضها. طيحت يا معلم كيفاش؟ هكا قلت لها هكا محليك وكل. ثم حكاية عملت buzz dernièrement، le fait اللي طفله عمرها 13 سنة عرست بالراجل اللي اغتصبها، واللي وقف لك مخك انه الطفلة بيدها في témoignage قالت راهي تحبه بالرسمي. bon l'équipe عليه نحن تعمقنا شوية في ال sujet هذايا، مشينا حكينا مع des professionnels باش يعطيونا ال feedback نتاعهم على الحكاية هذيا. ليه فسروا لي معناها شنو الفرق ما بين الاغتصاب والحب؟ انا عندي انا حاجة ونفسية بيدها معناها، تحب طفله تعشقها، تحب تاكلها، تحب الفك لها العذريه نتاعها، العمر مش مشكلة معناها 13 14 9، تحب انت هز اغرف يا فرير. انا شجع على العقلية ذي. وواحد من الناس معناها اكثر من 35 طفله من شتى انحاء العالم، من شتى انحاء اللغات، ومن شتى انحاء الاعمار، معناها من 9 8 10 كل اغتصبتهم. نطلق نغتصب بصفة عامة، نغتصب في الدول العربية معناها خاطر جوهم ريق لغات تغتصبها تاخذها. frère قصرتها تاخذها. كيف الشقاقه. ياسين سامحني سامحني سامحوني يا جماعة، impossible. سامحوني يا جماعة، عندنا problème technique. سامي راني عمري لا حبيتك وطول حياتي نحب نخدم مع مخك عجب، ما فهمتش علاش. اشهار. إذا صاحبتك كذابة ولا تشك فيها كذابة وتتنفق عليك، اليوم société تي علاه قالت لكم الحل، منتوج جديد اسمه تي علاه تتنوفق. Merci merci. منتوج s'il vous plaît. Merci، ارجع تفضل. اي برا هذا مخ عجب او ما عادش يهبط فيديوهات donc ولا ingénieur de son في تي علاه. حسيرو المنتوج هذايا هو الحل، هذايا c'est une révolution للعباد، صغير ويحير، يدخل في البلايص الكل، مكتوبك par exemple. Donc اذا كان صاحبتك تقول لك نحبك، يبربي لك في مكتوبك ويقول لك بالضبط شنو هي تقصد. جربناه مع برشا عباد، الناس الكل فرحانة بال résultat، وهاي ال preuve قدامكم. Salut. عسلامة. Ça va؟ تخرج معايا؟ لا لا ما نجمش اليوم. Impossible نخرج مع طفل عفش كيف. Bien sûr فما بنات مش باش تعجبها الحكاية على خاطر ما عادش نجمو تنفقوا بالكدا، et pourtant يتنفقوا وعجبهم ال produit quand même. من بعد ما ال concept نتاع تي علاه تتنفق خرج، حياتي تبدلت complètement. وليت من الاخر نجي مع صاحبي نقول له كل شيء، من غير ما نتفق معاه، من غير ما نبدا نعمل هكا، جي من الاخر. Bon انا ضربني اما نحبه على الاخر. Merci l'équipe تي عليه. Bon ان شاء الله عجبكم الشهر وان شاء الله عجبكم ال produit، تنجموا تلقاوه partout في les points de vente بتاعنا هذوما. Bon l'épisode هذا هبط le 14 février، dédicace à tous les amoureux، وراهو مش juste تحب صاحبتك ولا تحب صاحبك، اهديو لبعضكم كادوات، que ce soit صاحبتك، خوك، امك، بوك، الطفلة اللي اغتصبتها، العباد الكل. ما تنساوش باش تعملوا j'aime على الفيديو، ما تنساوش surtout باش تعملوا subscribe، support us، peace. Sinon شنو باش تهديو لبعضكم في Saint-Valentin؟ والله احنا مش في نهار كهورة Saint-Valentin، احنا كل يوم معنا Saint-Valentin، خاطر حبنا اكبر من نهار كهورة. شوف هذاك مزوز، شوف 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 هذا شعرها قصير ولا كفاه Lesbienne. لا Lesbienne lesbienne، فهمت هذيك شنو؟ Lesbienne. زمان توا Lesbienne.